أوه، شو في؟ احكي شو في؟ ما بتعرف؟ مانك خجلان؟ لك انت كيف بيجيك نوم ومرتك وابنك جوعانين؟ خلاص رح شوف. بابا انت جوعان شي؟ ليك بابا، الماما عم بتخليك جوعان وعم بتعبك لانه ما بتحبك مثلي. امك عم تاكل عن 3 اشخاص هلا، ليش انت انانية لهالدرجة؟ لك شو عم تحسب لنا قديش عم ناكل انا والولد؟ ولا قلك كمل نومتك، ما عاد بدي احكي معك، لا تفيقني، زعلانة منك. إذا بتريدي اسمعيني شوي روشني، قلي لي شو جاي على بالك تاكلي لروح جيب لك هلا اصلا. بدي كيك الفريز. عن جد؟ ابني لا تبكي كتير، لازم تتعود تنام جوعان. طالما امك عم تشتهي هيك شي فانت ما رح تاكل. نامي، من وين بدي اجيب لك كيك الفريز هلا بهذا الوقت؟ سدهات انا جوعانة. شو صار لك؟ جنيتي؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.